حنا نهبطوا من البلاصة ديال فين تتكون، تيقولوا راه كاين الغار ديال العيشه. يلا هبط اخي، هبط. كاين غار الموت، بلاتي تشوف الهبطه كي دايرة، هاي بلاتي. صعيب هاد الهبطه ولكن راني تنتحداو كلشي حنايا، ما عندناش مشكل. نقول لهم ال plan اللي وقع، واحد ال plan وقع لنا الخوت، هبطنا في هاد الهبطه ولقيت تيفون ما تيتصورش، كان espace عامر، وعاود طلعنا باش نصورو. زين هبط نعاودو نصورو، ما فيها باس. اني من الخير. اني غنكبرو نساو، غنطيحو غنساو، طاحت تبقى الذاكرة وغنسى. يلا سير هبط. صافي عطاني ديك الخرشاشه. تعلق فين تفلق ياد. خليها محطوطة شوية. وشي. هانتوما اخوت، منظر يعني روعة. غادي نمشيو للدراج. انا كنضربوها بشي طيحة هنايا. عندك وليدي، عندك حبيبي، عندك رجلايا شرشة جبان. هانتوما الخوت هنايا منظر زوين، هنا تكونوا الصيادة الصباح بكري. هانتوما والله زوين المناظر، سبحان الله خالق هذا الكون هذا راه يعني هذا الكون ماشي جا عبثا، راه من خلق شي خالق عظيم. ما يمكنش اي واحد بصح. يلا يلا دابا ان شاء الله غنمشيو ندوزو من جهة المرسى ديال الزلا، من تما غنمشيو للبحر، غنحاولوا نلعبوا شوية الكره صافي ونترينيو والحمد لله. راهم الدراري لهيش يترينيو الخوت اللي كاع تما كاين ارضية فهمت رطبه، غادي تمشي تريني تما واخا يطيح، تما كاين واحد الرملة زوينة. غنوريكم واحد اللعيبة، عندي لكم واحد المفاجاة غتشوفوها. الغار. هانتوما الخوت القرن 21 وباقيين شي ناس تيامنوا بالشعوذه، هانتوما وتيديروا السحر وداكشي ديال الشيطان، راه داكشي خطير. هانتوما شوف تيلوحوا الدجاج كحل، هانتوما تيخسروا فلوس الدجاج تيشريو كحل باش يديروا الشعوذة. يلا نتحركوا ما علينا حنا. هذا المنظر زوين. هنا راه الافلام عرفتي كيجيو اصاحبي بنادم. هانتوما الخوت هي الدجاجة عاوتاني مذبوحه ومليوحه، تحيدوا لها الراس، الدجاجة كحلة تحيدوا لها الراس، تيذبحوها وتيلوحوها هنا. تيمرقوش هاد الناس هادو. واه شوف اصاحبي دابا هذا اللي ساحرين ليه ولا ما شنو دايرين ليه مسكين. وياه هانتوما واحد الغار. ها هو هذا هو غار عيشه، هذا هو تيقولوا هذا بلا ما تدخل ما موسخ. هانتوما هاد الغار تيقولوا هو غار عيشه ما عرفتش. هنا فين تيجيبوا داك الدجاج، هنا فين تيلوحوا الدجاج، تيذبحوا داك الدجاج تيحيدوا لها راسها وتيلوحوها تما، تيبغيو يوصلوهم هنا من الفوق. ندخلو ويلي فزكش، ندخلو ندخلو جابر انت اللي فزكشي دخل. خصنا هاد الماء فيه ميكروب، فيه الدجاج ميت وشي حاجة. باش تفك شي سيحه. لا دابا حتى الماء ما تيمشيش، تيبقى في بلاصة وحده. الماء اللي ما تيكون جاري تيكون فيه ميكروبات، وهذا ما جاريش راه مشكل هنا. هادشي اللي بغا نقول. دايرين فيه الشمع هنايا غير حي. وين؟ اي ها هو الشمع فين تيحطوه. هانتوما اخوت تيديروا هنا الشمع. ها هو الشمع، ها هو هنا، ها هو هنا. طقوس ديال الشعوذة على هاد الغار هذا، تيقولوا هذا الغار هو الله يحفظ ديال المتعوذين وديال. نحاول نصور. شي الا شتو لاحظتو راه فيه الشمع لداخل، الشمع ديالو راه كامل شمع. ما علينا يا لفحان. يعلمون الناس السحر. الله يهدي الله يشحشوهم والله. شوف بحال الاشكال، بحال ديك النهار كنت غادي ورا لقى التصويره، كنت غادي واحد الغابة باقي نوريها لكم في واحد الفيديو الجاي، وكنت غادي وانا نلقى ميكا فيها تصاور بحال هكا ديال واحد العائلة كاملين مليوحين تما. روح ديك الزبل يكونوا ساحرين فيها، يكونوا غير ساحرين اللي حيت التصاور ديال العائلة ما عندهم ما يديروا تما، يعني شي واحد جابهم تما دار لهم شي لعبه. نتوما الخوت والله تا المناظر هنا زوينة بزاف، تستحق بنادم يجي يزورها. هانتوما راه هو سور الصين العظيم، سور سيلا العظيم، سور بن عيسى العظيم. ما عندكش حاجة اللي كلمة لا ما تخاف. هانتوما هنا فين تيكونوا الصياده، هنا تياخذوا بوزروب. هانتوما راه واحد الدراري تياخذوا احسن بلاصة، احسن منظر غتشوفوه هو هذا. ويلي عرفتي راك غنضرب واحد السباق عالمي. تصيدوا صاحبي بوزروب؟ ها؟ سميتو؟ جعفر. جعفر. نشوف. كيتكال كيتكال. خصو شيطان. شي عاد هانتوما بوجعافر، بوجعافر ياك، بوجعافر ولا ما عرفتش شنو سميتو، تيصيدوا هاد الدراري الصراحة الله يعاون. ما تقربوش للبحر بزاف. شي زوين خاصك. هي عندك هاد اللعيبة. والله انت منظر واعر بالله. سبحان الذي خلق هذا. شي زوين. الحق. ترجع قلبك هنا. شي زلق ايونس. عرفتي واحد الطيحه كتجيبها على راسك الحجر تجيب الربحه. دور. يا صحابك عندي اكسبيريا. ترشت عليه المرة ما عندي لا اكسبيريا. وانا الان اتواجد في جزيرة هاواي، جزيرة الوقواق. هانتوما جزيرة الوقواق مباشرة معكم. الله. تخيل نطيح انا وياك هنا غيطلع احسن. هانتوما جزيرة الوقواق، جزيرة الوقواق. واق. هذا هذا هذوك النباتات البحرية، حيد راسك العشب ديال النباتات تا راه حيه، دوك كائنات حيه، شي هادو راه كائنات حيه. صاير نتحرك. عندك تحت. الله وعلى طيح. انت الحوت غادي تيجري وتمشي طاير يا وليدي بحال الزواق هاد الحوت هذا. ومالك شنو هو الضحك فيه؟ لا لا فيه الضحك. انت جيت تشوف واحد الحيوان ولا ما عرفت شنو هو في البحر. ليموني. الشيس. اجي هما الخوت ما عرفت شنو هو هذاك في البحر، ما عرفت شنو هو ليموني. الماء جاي. تيقول لك سير بحال، تيقول لك سير بحال. يلا راه تيحضرنا البحر. نمشيو للشاطئ نلعبو كورة ولا نجري ولا نشوف. نشوف اش نديرو. والله الا كنا غن انا نحاول نضرب شي تنقيصه عالمية. ضربت واحد الزلقه وما شفتوهاش. الارضية دابا نتحركوا للمريصه، عاودتي لكم بزاف المرات نتحركوا للمريصه. انا دابا نتحركوا بصح للمريصه ديال يا رب. يا الحوج اجي تشوف ها هو الحوج. راهي واحد الحوجه شو كي دايرة. هاي واحد يا الخوش. احنا دابا غنمشيو للمريصه ديال سلا. لا نمشيو فين تكونوا صحاب الحوج. غادي انت حنايا من الخطر. صافي. الله يحفظك. هانتوما الخوت قالنا ردوا البال ليها زعما على الكريسات، واخا هكاك ما كاينش الكريسات شنو اشاعة شنو والله حتى كاين بالله. هانتوما دابا غتشوفوا كاين، ولكن الحمد لله ما عمرها ما وقعت لينا شي حاجة الحمد لله. تيوقفوا عليا ماشي تيوقفوا ولكن تيديو والو. هانتوما نضروا وري من جهة الصوفه يا اخي واحد الدجاجة بيضاء عاوتاني. اجي تشوف الدجاجة بيضاء. ضربة زعومة. هو الشوكولاتة. مشى. اشوف العود. كنت ندير رابيل، كنت ندير رامار، تيخلي ما تندير. هو في الخبرة. صح، الواحد هو اللي يديرهم كاملين يا عم. يشد حاجة انا كل حاجة يشد فيها. دابا انا لعبت دابا ال volley دابا نقول 16 عام. تبارك الله. دابا الان. تبارك الله يا عم، راه كاين بحالك بحالك، كاين كاع كبر منك. تنستافد. انا عندي زعما شي تتبع النصيحة. انا تنرسم، زعما فين ما حطيتيني عندي موهبة. تبارك الله يا عم. واحد خاصو في هاد الحياة، خاصو كلشي حي. لا لا ولا هذا. شوف دابا اوروبا كيفاش يتحلوا وراسهم صغير تيتصنتوا. حنا لا صحاب بحال زعما خطر. بصح صافي، يلا سير واحد. قريتي كبير نايس. كان يطيح. نايس والله الا عمه واعر. دور ماشي طول. عارف صافي اخوت، داز نهار واعر. قد يكون هذا هو اخر vlog. ما نقدش نقرا في نفس الوقت وندير فلوغات ونخدم من الانترنت، صعيبة بزاف داكشي علاش يكون هذا اخر vlog. لا ما تنساوش تشاركوا في القناة وديروا like، راه تدعمني معنويا. اقلب تدعمني معنويا خليتها. و peace ليكم خوتي. I don't wanna be alone.